السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في قناه شاف لالا كاسترونومي. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى ان شاء الله القناه ديالي تنول الرضا ديالكم. اليوم غنوجدوا مع بعضياتنا واحد لي كريب اللي هما كيجيو معمرين بالتفاح. كيجيو زوينين في المذاق وكذلك كيجيو زوينين حتى في المنظر. كنتمنى ان شاء الله ينولوا الرضا ديالكم. فاليوم غادي ندوزو باش نحضروا لي كريب تاع الطعم. اول حاجه نبداو بها هي العجين، فاحنا كنحتاجو هنايا 20 غرام ديال الزبده اللي حنا مذوبينها، كذلك عندي 250 غرام ديال لافارين الدقيق الابيض الخاص بالحلويات، عندي 4 ديال البيضات، عندي 70 غرام ديال السنيده، كذلك عندي نص لتر ديال الحليب سائل، وعندي هنايا 30 غرام اللي غادي نطيبوا بها لي كريب، يعني ندهنوا بها المقله باش نطيبوا لي كريب. هادشي بالنسبه للعجين. اما بالنسبه للحشو فاحنا كنحتاجو 4 ديال التفاحات اولا 5 اولا 6 حسب الرغبه، ما عندناش مشكل. كذلك عندي 100 غرام ديال لاكاسوناد يعني السكر البني، وعندي 40 غرام ديال الزبده، كذلك عندي 50 غرام ديال لا كريم فريش. هادو هما المقادير، وندوزو ان شاء الله على طريقه التحضير. خليكم معايا. اذا بالنسبه لطريقه التحضير فاحنا كنوضعوا هنايا دقيق كامل، كذلك غادي نزيدو معاه البيض بالطريقه، غادي نزيدو معاه الزبده اللي حنا ذوبناها من قبل، نزيدو سنيده، والسكر كيبقى حسب الذوق. يعني انا بالنسبه ليا كنقص شويه، بالنسبه ليا فانا كندير الحلاوه ناقصه. غنبداو نخلطوا هاد العناصر مع بعضياتها بهذا الشكل. اوكي، حتى يندمج داك الدقيق و يمتزج لينا داك الدقيق والبيض مع بعضياتو بهذه الطريقه. دابا غادي نبدا نزيدو الحليب بشويه بشويه، يعني غير شويه، ونخلطو عاوتاني مع بعضياتهم بهذه الطريقه حتى كيمتزجوا. اوكي، ونعاود عاوتاني نكمل باقي الحليب اللي عندي كامل صافي، نخلطو مزيان ونعاودو نرجعو مع بعضياتنا. هنا من بعد ما كنخلطو هذاك الخليط ديال الكريب، فانا كنجيب بول اخر وكنصفي فيه هذاك الخليط باش كينزل لينا صافي، يعني كاع داك الكلكعه ديال العجين كتزول. و كندوزو هكا في الصفاي باش كيهبط لينا مصفي مزيان. وانا ديجا حطيت المقله كتسخن على النار باش نبداو نطيبو لي كريب. هنا كيف كتشوفوا فمقله خاصه ديال لي كريب اللي كتكون ما كتلصقش، حنا كنوضعوا فيها شويه ديال الزبده بهذا الشكل غير باش كتعطي واحد اللون محمر لي كريب ديالنا. كندهنوها مزيان وكناخدو كميه من الخليط كنوضعوها في المقلاة بهذا الشكل. وصافي كنخليوها حتى كتبدا كتحمار من الجوانب، عاد كنقلبوها. من بعد ما كتحمر لينا فاحنا كنقلبوها على الجهه الاخرى بهذا الشكل صافي، وكنخليوها تحمر. وهنا في مقلاة واحده اخرى كذلك على النار كنوضع لاكاسونات بهذا الشكل
على عافيه مهيله، كنخليه حتى كيولي كراميل كيدوب. عاد من بعد غادي نقشروا التفاح ديالنا ونزيدوه على هاد الكاسوناد من بعد ما كيولي كراميل، وكنزيد نضيفوا ليه الزبده ولا كريم فريش في الاخير. هنا من بعد ما كيذوب لينا هذاك الكاسوناد كيولي على شكل كراميل، فحنا كنزيدوا عليه الزبده وكنخليوها حتى كتذوب معاه. عاد من بعد كنزيدوا التفاح باش كيتكراميليزا. هنا من بعد ما كتكون لينا داك الكراميل، فحنا كنزيدوا عليه التفاح اللي حنا قطعناه، كذلك لا كريم فريش كنزيدوها حتى هي عليه بهذه الطريقه. صافي، وكنخليو هذاك الكراميل حتى كيدخل في التفاح وكيولي مكراميليزي، ونعاودو نتلاقاو في الاخير باش نشوفو ان شاء الله كيفاش غادي نقدمو. بالنسبه للناس اللي ما كتوفرش عليهم او عندهم كاسونات، يقدروا يستعملوا غير سنيده العاديه او السكر الابيض، ماشي ولا بده يكون لا كاسوناد موجود. كذلك لا كريم فريش الا ما كانش نقدروا نعوضوه بالحليب. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش لا كريم فريش متوفر، نقدروا نضيفوا الحليب عوض لا كريم فريش. صافي، انا غنخلي هنا التفاح حتى كيدبل ويتكراميليزا مزيان، ومن بعد نتلاقاو. على لي كريب ديالنا من بعد ما كيوجدوا فهما كيجيو على هذا الشكل. غادي نبداو نقدموه ان شاء الله. كناخذوا كريب كنحطوها هكا، كناخذوا شويه من الحشو ديالنا كنحطوها بهذا الشكل، صافي، وكنبداو نطويو بهذه الطريقه، وكنجيبوه هذا هكا ساهل جدا جدا جدا. كنحطوه في صحن التقديم بهذا الشكل. اوكي، نديرو وحده اخرى مع بعضياتنا بهذه الطريقه. كناخذوا شويه من الحشو نحطوه هنايا، فوالا شويه. كنطويو لي كريب ديالنا هكا، كنبركو باش ينسجم لينا هذاك الحشو لداخل. صافي، وكنسدو عليه فوالا. كذلك بامكاننا نقدمو بعدة الطرق، ماشي ولا بده يكون غير هذا الشكل. بامكاننا نقدمو رولي، فوالا. نقدمو بشكل اخر، ناخدو صحن كيكون شويه صغير، ناخدو كريب نوضعو هكا في الوسط، كناخدو الحشو ديالنا كنوضعو هنايا في الوسط على هذا الشكل. كنبداو نسدو، ولكن ما كنسدوش كامل، يعني غير كنديرو مربع بهذه الطريقه باش كيبقى باين لينا هذاك الحشو اللي هو لداخل. فوالا، صافي. كنقادو الجناب، نزيدو شويه الحشو من الفوق، صافي. كنقدموها بهذا الشكل. اوكي، فانا غادي نستمر حتى نكمل باقي لي كريب ديالي، ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله. فوالا حبايبي، هادو هما لي كريب ديالنا من بعد ما كيوجدوا. فانا هادو درتهم رولي وزينتهم بشويه ديال الشوكولا ولا غاناش الشوكولا اللي كنوضعوا الشوكولاط حتى كيذوب. من بعد كنزيدو مع شويه ديال الكريم فريش اولا شويه ديال الحليب. هنايا كذلك عمرته بالتفاح وزينته بالجوانب بالشوكولا، وهنا بشويه ديال الزبيب. هنايا كذلك
معمرين، وهنا زينتهم شويه ديال الكونفيتور ديال الفريز وشويه ديال الزبيب كيبقى اختياري، يعني نقدروا نزيدوا مع اي حاجه. كنتمنى ان شاء الله الوصفه تكون نالت اعجابكم، وكنتمنى انكم تدعموني في القناه ديالي وديروا لايك، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر، وكنتمنى لكم الصحه والعافيه دائما. خليت لكم راحه والى فيديو قادم ان شاء الله.